شركة فيراري العالمية مؤخرا دارت إشهار للسيارة الجديدة ديالها واللي هي فيراري روما سبايدر. هاد الإصدار الجديد ديال فيراري روما سبايدر تم تصوير الإشهار ديالو في المغرب، وبالضبط في مدينتي الرباط وطنجة. الفيديو الإشهاري ديال هاد الشركة الإيطالية العالمية الرائدة في مجال السيارات دار ترويج زوين للسياحة بالمغرب وبين التراث المعماري المغربي الأصيل اللي كتميز به بلادنا. نخليكم مع مقتطفات من هذا الإشهار ديال فيراري روما سبايدر. وندوزو دابا الممثل الأمريكي الشهير روبرت دينيرو اللي افتتح مؤخرا الفندق ديالو بمدينة مراكش. هذا الفندق تابع لمجموعة نوبو، هي سلسلة فنادق ضخمة اللي كتواجد بأستراليا، الولايات المتحدة الأمريكية والفلبين، وهذا اللي تم افتتاحه في مدينة مراكش كيتعتبر الأول من نوعه في القارة الأفريقية. الفندق كيتوفر على أزيد من 75 غرفة وجناح فخم، وكيمتد على مساحة اللي كتقدر ب 2000 متر مربع.